ترى مو شغله هاي. شنو كم عدل شوي نعدلها هيجي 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 هيجي، هذا نقبان عمود نعدلها نفس الشيء ما سوي شيء. شايف هذا مرات واحد من تعطيه حاجة او تسأله عن شغله تقول له هاي مثلا صحيحه، يقول لك لا، يجي لازم حتى اذا صحيح لازم يسوي له لعبه بيها ويعدلها. مثلا بوري واقف عدل، يقول له هذا عدل، يقول لك ها لا، يجي يعدله. شلون هسه من سويت الكاميرا يعدله. او بعد من تسأله على غير الشغلة، مثلا شنو مثلا المهم تسأله على شغله لازم يطلع لك بيها فد سالفة، يقول لك لا او يعدلها هو بنفسيته، وهي كذب عدله يعني ما بيها شيء، بس هو هيك كل من يريد يقول لك انه انا لا اعرف هاي السوالف. او من تسأل لك شخص على اي شيء تسأله راح شو يقول لك؟ يعطيك جواب، ما يقول لك ما ادري، يعطيك جواب لازم هيك. يعني الشغلات مثلا تقول له مريض، ايش بي انا ليش ايش مريض؟ يجيك يظل يسولف لك يشرح لك وينصحك بالعلاج. يا اخي انت طبيب، عوف المهنة للعالم. شنو عوف المهنة للعالم؟ خلص بعد شني؟ شو هاي الصفنة؟ كراش ترمي الكاميرا وتصوير، ايش بيك ما تقول لي؟ أم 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 لا والله صدق، شو صار لي تقريبا 11 يوم انشر كل شيء ماكو، ما حد لا مشاهدة لا متابعة لا شيء. يعني معقول انا داخل بشيء غلط؟ شنو السالفة؟ وشي ما يساعد. اكو فد خلل، اريد واحد ينصحني، يعني ما اعرف شنو السالفة والله. الاسم كاتب اسم، مخلي صورة، مخلي صورة غلاف، بعد شي مقاطع جاي ينشر، يعني والله ما مقصر. ليش ما حد يباوع لي؟ شنو بيه شي اني وشي مو حلو؟ شبيه؟ شو مربي لكم شوارب ومربي لكم زلف؟ شو اسوي بعد؟ حاط هاي هسه مو زين، مخلي هاي. وين اكو يوتيوبر عنده؟ لا مو وين اكو يوتيوبر. شلون بالله وين اكو واحد مستجد مخلي هاي الكرومه؟ ماكو. لا والله اكو بس قليل. المهم لا والله صدق اكو ما يخلي، يظل هيك على الطبيعة وهاي السوالف، يبغى يصور. انا مخلي يعني ما مقصر، مخلي صوره شخصية، صوره غلاف، وكاتب اسم القناة، كاتبه اسم حلو، كرار قاسم. بعد شو تريد؟ ابحث بالانجليزي يطلع لك، بالعربي يطلع لك. يعني انت شلون بالله غير اسمها؟ اسمها مو حلو، اسم ما بي شي. انا اسمي هو غير اسمي، كان شو اكتبه؟ شلون سالفة هاي؟ والله ما اعرف شو جاي. شوي شوي تتحطم المعنويات، يعني كل يومية وعلي اقعد الصبح ادخل عليها، راح اخبصكم انا بالقناة من هاي لحد ما اصعد، هاي بعد مشكلتكم. المهم ادخل عليها الصبح على حطتها ولا متغيرة ابد، ادخل عليها العصر نفسيتها، الظهر بالليل، يعني باليوم تقريبا ادخل عليها 10 مرات هيك. يا اخي اريد بس مشترك واحد، مشاهده واحدة، اعجاب، تعليق، ماكو. شنو السالفة؟ استغلوا الفرصة هسه، اللي يعلق لي اقدر ارد عليهم، وبعدين من راح تصير عندي متابعين هواي ما راح تلحق، انا راح يجوز اقوم اتكبر عليك. يا اخي استغلها، ما تقولي شنو السالفة، روح علق لي، سولف وياي، هاي مو فارغ، ما عندي شيء، كل شيء ما عندي. تعال علق لي وسولف وياك من على الصبح. يعني بعد كم يوم يصير عندي مشتركين هواي، تعلق لي هاي، اشوف التعليق انا بس اغلس، اقول لك اعذرني ما شفته. كذب كذب كذب، هاي لازم تكذب، اعذرني. ها لو العذر الثاني اقول لك هواي تعليقات ما اقدر افرق بيناتكم، ما اقدر ارد على واحد واعوف البقية، ما الحق، لازم اكون عادل على مود ارد عليها كلها، ومن يصير عندي مجال احاول اجاوب على الانستا وعلى الفيس كذا. ما ذن ما استخدمهن، ما استخدم هاي البرامج، ما استخدم، كيف ما اريد استخدمها، يعني مو الا الشرطة. المهم قدر التعب، ويعني جاي اسهر على مود القناة، وجاي اتعب. وبعد شنو؟ واريد القناة تصعد، واريد الفيديو يصعد. ما اريد القناة، اريد الفيديو بس كل واحد يسولف وياي. عجبكم المقطع لو ما عجبكم؟ اذا ما عجبكم قل لي على مود ابدل. والله صدق شنو ترى مو عيشه هاي، يعني كل ساعة انا فاتح مقطع على القناة. هاي راح اسمي العنوان، يمكن اسمي فيديو بخصوص القناة، فيديو بخصوص القناة، فيديو بخصوص القناة. بس انت تقول فيديو لو مقطع؟ هو صدق شو اسمه، فيديو لو مقطع؟ مقطع. هو المقطع اعتقد ليش حسب خبرتي بالشخابيط، المقطع هو مقطع مقطوع من المقطع، مقطع مقطوع من لا، مقطع مقطوع من المقطع. هذا راح يصير story او عقل يشتغل، ما عبالك مثلك. مقطع مقطوع من فيلم، فيلم هذا مو فيلم، هذا فيلم، لا، مقطع مقطوع من فيديو، بالاصل هو فيديو، مقطع مقطوع من فيديو، مقطع مقطوع يعني مو كامل، هو مقطع هيك. وصلت الفكرة؟ ان شاء الله وصلت. هو بالاصل اعتقد اسمه فيديو. المهم فيديو، المهم فيديو. وين كنا نحكي؟ على القناة. تعب، جاي تعبه وجاي اصور واحتمال اسوي لكم مونتاج. اريدكم من تعلقون تقولوا لي كرار احنا نحبك. كذبوا علي؟ لا لا والله صدق. تحبني اكتب لي احبك، ما تحبني اكتب لي ما احبك. بس شنو العلاقة؟ مو تحبني تحبني انا، تحب مقاطعي، المقصد من الكلام. يعني مقاطعي يعجبنك لو ما يعجبنك؟ يا اخي ليش ما حد يباوع لي؟ ليش؟ ليش؟ يعني من دون اليوتيوبريه ترى مو راح ابطل. زعلت، يلا زعلت، بعد لا حد يحاكيني. شاركوا بالقناة، سوونا like like، هاي دائما لازم اشخبط بوحده من العيدين. ذاك اليوم اقول لكم subscribe، ما ادري اقول لكم في ولا هيك اسوي. اليوم اقول لك سوينا like، لا سوينا like وتعليق، تعليق تعليق هيك، تعليق تعليق هيك او هيك. شنو هو؟ اهم شيء توصل الفكرة. انت ما عليك واحد مني يسولف وياك وهاي، حتى اذا ما يجيبها بالمضبوط، هي الفكرة اذا وصلت خلاص بعد وصلت. هاي هي صدق. شنو رايكم اسوي القناة محتوى بس سوالف؟ صدق اسمي القناة بس سوالف لو اسميها سوالف كرار؟ والله الحمد لله. اريد واحد شنو اريدكم كلكم، يعني فد اقل شيء يكون التعليقات 1000. شايف حلوة من تطب عليها وتلقاها 1000، فد شيء شعور حلو. من تطب على مقطع تلقاه مثلا 900 800، تحسه رتشيك مو قوي، تقدر تقلب بيه. بس من تشوفه 1000 تحتار، تقول هذا بداية الألف، 1001 مثلا، 1000، 1002، 1100، أو تلقاه 2000 إلا شوية، 1700، 1800، 1900، تحتار هيك تضيع عليك. فهمتوني؟ والله يمكن ما حد راح يتهمني، بس متعمق بهاي السوالف مال اليوتيوب. المهم ما علينا، اريد فد تعليقات 1000 هيك شي على مود نسولف شي. لا انتم كتبوا لي، قل لي يابا هاي حلقة حلوة. لا هي شلون تعرف الحلقة حلوة؟ انت بدعمكم، يعني انا راح اقرا التعليقات اكيد، يعني شغلكم من اقول لك ما اقراهن، لا اقراهن وبس ما ارد عليكم، اقراهن ومتابعهن. وهاي يا اخي يعطيك حماس، حماس تتحمس. المهم تحفيز، تتحفز، تتحفز. المهم هسه اهم شيء كون اريد على مود اصور. شلون والله هسه انا قاعد يوميا وافتح تصوير واحد، اسولف واحد، والله القناة ما حد يباوع لي، دوم دوم انت جاي تشوف المقطع، جاي اسولف واحد خلال ذيك الفترة كلها، واحد احكي اخربط. لا تقول جاي يسولف وهاي، احكي وحدي ما بيه شيء. شنو ما بيه؟ لا والله ضايج انا، شلون ما بيه شيء؟ ما اعرف هسه شو، انا حتى مليت، جاي اتعب بالتصوير وبالليل اسهر منير، اسهر جبار. المهم صحوا لي، يلا في امان الله، راح اطلع، bye bye. بعدين اجي اسولف وياكم هاي السوالف وشنو هاي. المهم بعدين نظل نسولف ونمضرط وهاي ونحكي، ايش نحكي؟ نحكي بس كون افتهمتوا شيء. اذا عمود اذا افتهمتوا شيء. شنو؟ والله ما يمكن ما حد افتهم شيء. المهم هاي في ما لا عيني، bye bye.